السلام، وتنشكر القناة شأنكم تيفي على هاد الاستضافه، وتنشكرك خويا بوش، وتنشكر المغاربة داخل الوطن او خارج الوطن. المهم جيت الرد على داك حمادة ولد ناجيه. حنا ماشي جينا نعايروك ولا نسبوك ولا شي حاجه، لا، حنا بغينا نقول لك خويا قنيطريين شنو داروا لك باش خرجتي وسبيتينا؟ هادشي اللي بغيت نقول لك. حنا عندنا محتوى نقي، فهمتيني؟ تنديروا افلام، تنديروا فلوغات. الا كان شي واحد ولد قنيطره ضارك، كنتي انت تجي تواجهو، فهمتي؟ ماشي تعاير القنيطريين كاملين. حنا كقنيطريين وكاع القنيطريين اللي معايا وكل شيء ما عجباتهمش هذيك الطريقة انت اللي هضرتي بها، فهمتي؟ خرج اخويا تحدى بنادم. اما الا جيتي داكشي اللي تتقول نتايا انا باسل، انا نبين لكم الكلاب، نبين لكم، لا، هذاك راه ماشي محتوى. بالعكس، انت راه تحرض الدراري الصغار على هادشي هذا كما تتقول.